السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة ADN TV. درس اليوم وهو تيوريم دو بيتاغور، وهو درس خاص تقريبا بالنسبة لتلاميذ السنة التاسعة إعدادي. تيوريم دو بيتاغور أو نظرية بيتاغور هي واحد النظرية رياضية كنشتغلو فيها في أي تريونغل ريكتانغل كنخدمو بها تيوريم دو بيتاغور. الأمر بسيط، غنحاول نبسطو ونشرحو هاد الدرس بواحد الطريقة اللي سهلة جدا. إذن هاد تيوريم دو بيتاغور كتعتمد أساسا على واحد المثلث قائم الزاوية. إلا خدينا في هاد الدرس هذا مثلا كتبان لكم خدينا مثلا ABC. إذن هنايا هاد المثلث فهو قائم الزاوية في A. ملي كنقولوا قائم الزاوية في A يعني هاد درجات A يعني فيها 90 درجة، مثلث قائم الزاوية 90 درجة، و90 درجة الثانية فهي موزعة بين B و C. ولا جمعنا المجموع الزوايا نجدو يساوي 180 درجة. c'est-à-dire que la totalité des angles égale 180 degrés. مفهوم؟ حسن جدا. دابا نحاولو نلخصو هاد التيوريم دو بيتاغور. دونك التيوريم دو بيتاغور كتقول لينا بان الا بغينا نخدموها ولا بغينا نتكلمو على ان تيوريم دو بيتاغور خاص برومييرمون يكون عندنا ان ريكتانغل تريونغولير. هادي الاولى، c'est-à-dire لا بروميير تيوريك هي ان يكون عندي ان ريكتانغل تريونغل باش يمكن لي نتكلم على تيوريم دو بيتاغور. ملي كيكون عندي ان تريونغل ولا ان ريكتانغل تريونغل، الا كانت عندي هاد القاعده اوتوماتيكمون كندوزو للمرحله الثانيه، وهي الا كانت عندي مثلا واحد ا بي سي ان ريكتانغل تريونغل مثلا او ا اللي هي ا هي مول قائم الزاويه. هنا عندي القاعده اللي غنتوصلوا ليها، وهي هذاك الضلع الكبير اللي تكلمنا عليه اللي هو بي سي كتساوي بي سي او كاري إيكال أ بي أو كاري زائد أ سي أو كاري، بمعنى بي سي أس 2 تساوي أ بي أس 2 زائد أ سي أس 2. دونك هادي خاصنا نحفظوها مزيان ونعقلو عليها، لأن هادي هي القاعدة ديال تيوريم دو بيتاغور. نعاودوها، بي سي أو كاري تساوي أ بي أو كاري زائد أ سي أو كاري. هاد القاعدة كنتكلمو عليها في حالة واحدة، ملي كيكون عندي ان ريكتانغل تريونغل. لا ما كانش عندي هاد ريكتانغل تريونغل، ما كانش عندي راه ما يمكنش نتكلم على التيوريم دو بيتاغور. ودابا ندوزو واحد ليكزامبل. عندنا كيقول لنا بان عندنا دي او اف تي ان تريونغل ريكتانغل اون تي تيل كو دي او ايكال 5 سنتيمتر اي دي اف 3 سنتيمتر. كيل لا لونغور او اف؟ نحاولو نقولو عندنا دي او اف يتسان تريونغل ريكتانغل، بمعنى ان دي او اف هي واحد المثلث قائم الزاويه اون دي، وعندنا دي او ايكال 5 سنتيمتر، وعندنا الضلع الاخر دي اف ايكال 3 سنتيمتر. المطلوب منا حنا هو نشوفو الطول ديال او اف، بمعنى هذاك ليبوتينوز نشوفو شحال الطول ديالو. مفهوم؟ حنا دابا شنو لي دوني اللي عندي في هذه المساله؟ قبل ما نجاوبو شنو هما لي دوني اللي عندي في هذه المساله؟ اولا عندنا ان تريونغل ريكتانغل. دونك هنا يمكن لينا نتكلمو على تيوريم دو بيتاغور. الاولى ملي كيكون عندي ان تريونغل ريكتانغل، دونك اوتوماتيكمون كنبداو نتكلمو على القاعده اللي كتقول لنا بان بي سي او كاري ايكال ا سي او كاري زائد ا بي او كاري. دونك هاد القاعده غنطبقوها في هاد تريونغل. تما في المثال الاخر اللي تكلمنا عليه كانت عندنا ا بي سي، هنا عندنا دي او اف. دونك عندي الزاويه القائمه فين غتكون عندي. دونك حنايا باش نسهلوا الامور نحاولوا نرسموا هاد الديسان، c'est-à-dire هاد الكونفيغوراسيون نحاولوا نحطوها، ونحاولوا ما امكن نكتبوا لي دوني جانبا
باش نسهلوا المسألة ونعرفوا كيفاش، لأن الفهم المسألة هو 50% من الجواب. فهم؟ دونك اش عندنا دي او اف تاع تريونغل ريكتانغل اون دي. دونك نرسمو دي او اف. دونك عندنا دي او اف هو مثلث قائم الزاوية في الدي. حنا دابا حيدنا. اش كيقول لنا السؤال الثاني؟ كيقول لي دوني الثاني كيقول لك بان دي او فيها 5 سنتيمتر. دونك نشوفو نكتبو بان دي او فيها 5 سنتيمتر مزيان، وعندنا دي اف فيها 3 سنتيمتر. دونك مزيان. دونك حنا اش كنديرو في الجواب هو الاول اش كنكتبو. دونك عندنا دي اف est un triangle rectangle en A. Donc selon le théorème de Pythagore كنديرو بان هاد لي بارتينوز اللي كان عندنا قبل بي سي او كاري حنا غنعوضوه ب او اف او كاري. دونك او اف او كاري كتساوي او دي او كاري زائد اف دي او كاري. دونك نحاولو كانت عندنا اف دي او كاري عندنا 5 أس 2 زائد 3 أس 2 تساوي 25 زائد 9 تساوي 34 سنتيمتر او كاري. إذا اف او كاري إيكال 34 سنتيمتر او كاري. تري بيان. حنا كنقلبو على لونغور او اف. دونك لو لونغور او اف كيساوي جذر مربع العدد 34. c'est-à-dire EF égale le racine du carré de 34 cm. وبهذا نكون قد أنهينا الفيديو الأول من تيوريم دو بيثاغور. وإذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك معنا في القناة والضغط على زر لايك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.